السلام عليكم الدراري والدريات، معكم حمزة في فيديو جديد او réaction جديده. مرحبا بكم الدراري في ثاني فيديو على la chaîne YouTube. اليوم جبت لكم واحد الضيف معنا، ها هو السبيع ناعس، تكلم. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلاي. سعدت لكم بحلقة جديدة من لعبة GTA 5. في الدراري، كنشكركم كاملين على اي واحد دار subscribe la chaîne YouTube باش هاد la chaîne تزيد تطلع لقدام. كما ديما، الا كنت انت ولا انت اول مرة تشوف هاد الوجه، ما تنساش دير واحد subscribe، واحد like، دير تخلي معاك شي commentaire زوين، ونبداو الفيديو ديالنا. في نص الليل كنسمع في ال disque ديال الفراق ومتاثر، واخا ما عمرني صحت في حياتي. خوان، هادشي راه ما فيهش الضحك. شوف هذا، هادشي هذا راه كيعاقب عليه القانون، بعدو من هاد الشيء. ماما ساعة وهي كتصوني عليا حيت تعطلت انا مع مرا كبيرة تلاقيتها في الجردة. دابا انت تزوجتي بنت اختك وتقلبت عليه. هو راه حتى كاين واحد القضية، راه كتكون غادي، هي غادي غير تسخرت، كتلاقى شي يا اما راجل كبير يا اما مرا كبيرة وكتبقى تعاود معاها، وخصوصا ديك العيالات الكبار دغيا كيدخلوا معاك، يبقى يقول لك عندي واحد بنتي تزوجت واحد خونا ودار لها ودار لها، وانت كتنسى الصخره. راه شي نهار تقولني الوليدة تهلكني بالعصالات في هادو اللي كندير راسي تاني في الحفاظه. انا ليلة الامتحان تاني. تخيلوا اصاحبي، ويا البنات هما اكثر. شوف خيس انا كتبكي اصاحبي علاش ما حفظات، وخيس بلي البنات هما اكثر نوع حساسين، هما اكثر نوع دغيا كيبكيو، هما اكثر نوع كيقراو على راسهم. والدراري فين خليتوهم؟ إيه باش تفهموا واحد القضيه، راه شوف حتى حنا الدراري راه خصهم يديروا لنا فيديوهات، حتى حنا راه كنحفظوا كنخدموا على راسنا. انتوما شعب كذاب، خاصمنا وتسبينا وحتى واحد فينا ما حمل الاخر. انا وياه في الحلم. اخي الصاد كيكون عندك شي مشكل مع شي واحد انت ما حاملوش، صافي كتقول انا نقلب عليه في مرة، وكيجي عندك في الحلم وكيبقى كيشطح معاك ولا كتبقى عليك مع شي لعيبة وكيكون كيولي صاحبك. هذاك خونا اللي كتكون انت اكثر واحد ما كتحملوش في الحلم كيولي هو اكثر واحد صاحب. ما خاصكش تسنى الطوبيس في البلاكه ديالو، جلس غير الترجم ديالو داركم هو يجهزك. يا صاحبي، الطوبيسات في مراكش دايرين بحال ديك سميتو ديك اوبر، ديك اللي كيجي عندك حتى للدار، بحال ديك الطاكسي اللي كيكونوا في سامحيني، كتصوني عليه وكتبقى تسنى حتى كيوقف عليك في الدار. راجع يائسة بعد ما حاولت بزاف باش نحقق داك الحلم، ولكن ما كتبش الله. شوف راه اي لعبه كيبغيها شي واحد تقدر تكتب له، تقدر ما تكتبلوش. خصك تشوف نيتك، تخلي نيتك زوينة، تكون نيتك مع الله زوينة. صافي نبقاو ندخلو في داكشي ديال الدين، خلينا في ال réaction. واش هذا فيديو كليب؟ The fuck؟ طالعة شحال من حبة وبالعة وحركي دك طف حركي حركي دك طف. يا اخويا، هادو خاصين، وديك خونا داير بحال شي بنت وسطهم. هادشي رايحين يحصل في يوتيوب. طالعة شحال من حبة وبالعة. هي مثل عز. براسلي واعر، جمعنا 10,000 لصقوا ورقة بيضاء او في ال poste الموجود عند المقال ديالك، عطية ليه وها براسليك في يديك. سارعوا المشاركة. عرفتي عندي واحد أكيد ال story مع ديال دانون. bracelet، فاش كانوا خرجوا ديك الايامات ما كناش، بحكم اننا كنا صغار ما يمكنناش اننا نشريو كاع ديك الرايبي وكاع ديك الفرماج وديك الشيء باش لا. شنو كنا كنديرو؟ كنا كنخرجوا من المدرسة ندوزو نيشان للطارو الزبل، ندوزو نيشان للطارو الزبل، نبقاو نقلبو ونهزو. عرفتي شحال من bracelet؟ تخيل الصاد عندي براسليات من هنا حتى لهنا، جمعت كاع البراسليات اللي كانوا في الحومه جمعتهم انا من الزبل. بالرجوله. الدراري motivاني بزاف اخويا. داك الفيديو ديال هبار بالرجوله، راه ديك الشكاره نمشيو لل épicerie نجيبو شي قرعه الشراب. الدراري motivاني بزاف اخويا. داك الفيديو ديال هبار بالرجوله، راه ديك الشكاره نمشيو لل épicerie نجيبو شي قرعه الشراب. Plan B. Hola hola ويا جميلة، انت عربية ولا اسبانيولا؟ جيب الحطة وزيد البانيولا، انا وياك نديرو حالة. الوريقات. Caliente وحالة. الوريقات. Hola ويا جميلة، انت عربية ولا الوريقات. اسبانيولا؟ جيب الحطة وزيد البانيولا، انا وياك نديرو حالة. بالرجوله الدراري، واش دابا بينو بنادم يخسر حياته كاملة على قبل الورق باش يمشي للبلاد باش يبدا من ال zéro؟ وهي بالرجوله راه خصو يديرها، ولكن لا، بنادم خصو يعيش حياته، فهمتي؟ حياته هذه اللي كاينه بنادم خصو يعيشها. خويا كيدير. الله ينعط طب. والله الا بالرب الا غتسمع. الله ينعط طب. هذيك خونا راه ما كتعرف ولا سبحان ولا دري ولا راجل، ما عرفنا هذاك الانسان واش عايش معانا ولا معاهم. ايه كتبقى ساكت وصافي. ماشي لهاديك الدرجة الدراري، ماشي لهاديك الدرجة. واخا يكون صاحبي غير يحيد له السم من رجليها، صاحبي ما يديرلوش هاد اللقطة هادي. صاحبي بنادم. وتا نكونوا وصلنا الدراري la fin تاع الفيديو. لو كنتي انت ولا انت عجبتك شي لقطة ولا عجبك الفيديو، ما تنساش تخلي واحد ال subscribe، تخلي معاك واحد ال like، وتخلي لنا شي commentaire زوين، يا اما تشجعنا فيه ولا تقول لنا شنو ما عجبكش في الفيديو ولا شنو بغيتو في الفيديو ديال الجاي. وهو الانستغرام ديالي، ما تنساش تدخلوا تفولويني تما. كان معكم حمزه، تهلاو.